Exercise 2.8 page 52. Number 1, find the quotient. 2x squared plus 13x plus 15 divided by x plus 5. هنا expression divided by expression. يبقى ملهاش حل غير by the long division. يبقى هنكتب ال 2 expressions وهنعمل علامة ال long division اللي قدامي دي. وبعد كده في عندي 3 steps بالترتيب ده: division, multiplication, subtraction. يبقى أول حاجة بعمل division. أكيد مش الإكسبريشن كله divide الإكسبريشن، لأ، الفيرست term divided the first term بس. يبقى دايما هعمل divided الإكس اللي هي الفيرست term. يبقى 2x square divided by x. 2 divided by 1 equal 2 و x square divided by x هتديني x power 1. دي number 1. طب number 2 multiplication. ال 2x اللي طلعت عندي هعملها multiply x plus 5. يبقى 2x by x هتديني 2x square، هتتكتب طبعا تحت 2x square. وال 2x multiply 5. 2 by 5 ب positive 10، والx تنزل زي ما هي، يعني positive 10x هتتكتب تحت 13x. طبعا بكتب اللايك terms تحت بعض. كده خلصنا number 2. number 3 subtraction. يبقى هنعمل subtract between ال 2 expressions اللي عندي. يعني ايه subtraction؟ يعني addition مع تغيير الساين للسكند expression. يبقى هغير ساين للبوزيتيف 2 هتبقى نيجاتيف 2، والبوزيتيف 10 هتبقى نيجاتيف 10. then add 2 minus 2 بزيرو. طب ده الكلام ده في الاكس سكوير مش هنكتبها خلاص. 13 minus 10 ب 3 بوزيتيف 3، يبقى بوزيتيف 3x، والبوزيتيف 15 هتنزل زي ما هي. نبتدي تاني لل 3 steps من اول وجديد. يبقى division number 1 division 3x divided by x هتديني positive 3. 3 divided 1 equal 3، والاكس divide x الاتنين كنسلوا بعض يعني positive 3. number 2 multiplication positive 3 by x plus 5، يبقى 3 by x ب 3x هكتبها تحت 3x. 3 by 5 ب positive 15. طب تالت حاجة subtraction. مش مستاهلة، عرفت ان عندي expression ونفس الاكسبريشن، يبقى اكيد لما هعمل subtraction هيديني 0. مش محتاجة اني اعمل subtract then هحول السبتراكشن لاديشن وهغير الساين، هتبقى البوزيتيف 3 نيجاتيف 3 والبوزيتيف 15 نيجاتيف 15. then add هلاقيهم الاثنين كنسلوا بعض. طالما ان الاكسبريشن ونفس الاكسبريشن بنفس الساين يبقى خلاص عرفت ان السبتراكشن هنا هيديني 0 وتبقى finite division، تبقى المسألة خلصت لحد كده. نمبر بي برضو expression divided by expression، يبقى هنعمل علامة اللونج division. then ال 3 steps اللي عندي. first step division، يبقى 3x power 3 divided by x. أول حاجة 3 divided 1 تديني 3 x power 3 divided x power 1 هتديني x power 2. كده خلصنا ال division. multiplication يبقى 3x2 multiply x minus 1. 3 by 1 ب 3 x power 2 multiply x هتديني x power 3. 3x square multiply negative 1 هتديني negative 3x square. طب أكتب negative 3x square فين؟ ما عنديش مكان. بعد الاكس باور 3 في عندي اكس، يبقى هسيب مكان فاضي كده في النص للاكس باور 2 عشان يبقى بالترتيب اكس 3 اكس 2 اكس 1 then without x. اوكي، يبقى هكتبها كده في المكان الفاضي. then subtract. يعني ايه subtract؟ يعني add مع تغيير الساين. positive 3 هتبقى negative 3 والنيجاتيف 3 x سكوير هتبقى positive 3 x سكوير. then add ال positive 3 x كيوب راحت مع negative 3 x كيوب. طيب ال positive 3 x سكوير تنزل زي ما هي عشان مفيش حاجة تانية، والنيجاتيف 4x تنزل برضو بلس 1. نبتدي بقى 3 steps من أول وجديد. يبقى أول حاجة division 3x power 2 divided by x، يبقى 3 divided 1 equal 3 والx 2 divided x1 equal x power 1. then multiply 3x اللي طلعت عندي multiply x minus 1، يبقى 3x by x هتديني 3x square و 3x by negative 1 هتديني negative 3x. then subtract number 3 subtract. هنغير الساين، البوزيتيف 3 اكس سكوير هتبقى نيجاتيف 3 اكس سكوير، والنيجاتيف 3 اكس هتبقى بوزيتيف 3 اكس. اوكي، اد بقى 3 minus 3 equal 0، يبقى الفيرست ترم بزيرو. minus 4 plus 3 هتديني نيجاتيف 1، يبقى النيجاتيف 1 اكس او نيجاتيف اكس، والبلس 1 هتنزل زي ما هي. again 3 steps. يبقى هنعمل division negative x divided by x. negative 1 divided 1 equal negative 1، والاكس divide x ولا حاجة كنسلوا بعض يبقى equal negative 1.
نرجع نعمل multiplication negative 1 by x minus 1 هتديني negative x plus 1. negative 1 by x بنيجاتيف x ونيجاتيف 1 by 1 بإيه؟ أو by negative 1 بpositive 1. then subtract هتديني 0 0. number C برضه نفس الكلام، هنعمل علامة اللونج division. نبدأ في ال 3 steps من أول وجديد. أول حاجة division, then multiplication, then subtraction. first term divided by the first term, x power 3 divided x power 2 هتديني x power 1. number 2 multiplication, x by x power 2 ب x power 3 هكتبها طبعا تحت ال x power 3. x by negative 1 ب negative x هكتبها فين؟ تحت ال negative x. then subtract. يعني ايه subtraction؟ يعني addition مع تغيير الساين للسكند expression. يبقى هنغير الساين للبوزيتيف x باور 3 هتبقى النيجاتيف x باور 3 والنيجاتيف x هتبقى بوزيتيف x. then add x باور 3 minus x باور 3 equal 0. مش هنكتبها. 3x باور 2 مفيش حاجة تحتها تنزل زي ما هي. نيجاتيف x بلس x 0 مش هنكتبها. نيجاتيف 3 تنزل. بقى عندي 3x باور 2 minus 3. نرجع تاني نعمل ال 3 steps من أول وجديد. يبقى division, first term divided the first term, 3x power 2 divided x power 2. 3 divide 1 equal 3 وطبعا ال x power 2 راحت مع ال x power 2. طب number 2 نعمل multiplication, positive 3 by x square minus 1. 3 by x square ب 3x square. 3 by negative 1 ب negative 3. اوكي؟ نيجي نعمل subtraction. مش محتاجة ان احنا نغير الساين. باين قوي ان 3x سكوير minus 3 تحتها نفس الاكسبريشن 3x سكوير minus 3. يبقى اكيد السبتراكشن هيديني 0 0. نمبر دي again with the long division. يبقى انا عندي 3 steps زي ما هما division, multiplication, subtraction. اول حاجة number 1 the first step, x power 4 divided by x power 2 هتديني x power 2. then number 2 multiplication, x power 2 هعملها multiply x power 2 plus 1. يبقى x power 2 multiply x power 2 هتديني x power 4 وطبعا هكتبها تحت ال x power 4. x power 2 multiply 1 هتديني positive x power 2 طبعا هتتكتب تحت ال x power 2 التانية اللي هي 3x power 2. subtract. يبقى step 3 subtraction. يعني ايه؟ يعني addition مع تغيير الساين. البوزيتيف x باور 4 هتبقى النيجاتيف x باور 4 والبوزيتيف x باور 2 هتبقى النيجاتيف x باور 2. x4 مع ال x4 كنسلوا بعض. بوزيتيف 3 minus 1 ببوزيتيف 2 x باور 2 والبوزيتيف 2 تنزل زي ما هي. نرجع تاني division, multiplication, subtraction. الفيرست تيرم divide the first term يبقى 2x square divided by x square. 2 divided 1 equal 2 والاكس سكوير راحت مع الاكس سكوير يعني equal positive 2. multiplication يبقى ال positive 2 multiply x square plus 1. 2 by x square ب 2x square. 2 by 1 ب positive 2. طبعا لما هنعمل subtraction أكيد الريزلت هتطلع equal 0. نفس ال 2 expression 2x square plus 2 وتحتها 2x square plus 2. هنا بيقول لي find the value which make the expression number A x power 3 minus 3x2 minus 25x plus k is divisible by x square plus 4x plus 3. ال two expressions دول divisible يعني أكيد لما هعمل division عملية ال division في النهاية هتنتهي ب 0 0 يعني finite division. طب نبتدي كده نعمل division. بعد ما هنحل خالص هنعرف ال k equal كام. طب أول حاجة ال 3 steps division يبقى ال x3 divide ال x2 هتديني طبعا x power 1. نرجع نعمل multiplication x by x2 ب x power 3. x by 4x يبقى 4 by 1 ب 4 و x by x ب x power 2 يبقى 4x2 طبعا هتتكتب تحت النيجاتيف 3x2. x by 3 ب 3x يبقى positive 3x هكتبها تحت نيجاتيف 25x. then subtract. يعني ايه subtraction؟ يعني هنغير الساين بتاعت السكند expression. positive x3 هتبقى النيجاتيف x3 positive 4x power 2 هتبقى النيجاتيف 4x power 2 والبوزيتيف 3x هتبقى النيجاتيف 3x. اوكي then add first term راح مع الفيرست term نيجاتيف 3 ونيجاتيف 4 بقت نيجاتيف 7x square.
نيجاتيف 25 ونيجاتيف 3 بقت نيجاتيف 28x. طبعا بلس k هتنزل زي ما هي. نرجع تاني نعمل 3 steps. يبقى division نيجاتيف 7x square divided by x square هتديني نيجاتيف 7. نمبر 2 multiplication نيجاتيف 7 by x square plus 4x plus 3 يبقى نيجاتيف 7 by x square بنيجاتيف 7x square. نيجاتيف 7 by 4x نيجاتيف 7 by 4 هتديني نيجاتيف 28 طبعا x. نيجاتيف 7 by 3 بكام؟ بنيجاتيف 21. طب ملاحظين ايه؟ كله شبه بعض. نيجاتيف 7x سكوير وتحت نيجاتيف 7x سكوير، نيجاتيف 28x وتحتيها نيجاتيف 28x. طب k تحتها نيجاتيف 21 يبقى اكيد الكي شبه اللي تحتها نيجاتيف 21، يبقى الكي ايكوال نيجاتيف 21. عشان اعمل السبتراكشن يديني زيرو لازم التو اكسبريشنز يكونوا زي بعض، يبقى الكي بنيجاتيف 21. نمبر B if the area of the rectangle is 2x squared plus 7x minus 15 and the length is x plus 15 find the width and the perimeter at x equal 3. طب الأول نجيب الويدث. الاريا equal length multiply width. طب الويدث يتجاب ازاي؟ يبقى equal area divided by length. هو مديني الاريا بx square plus x minus 6 ومديني اللينث بx plus 3، يبقى هعمل التو expressions دول divided بعض برضو عن طريق اللونج division. نعمل كده الديفيجن يبقى x square divided by x equal x. number 2 multiplication x by x plus 3 x by x ب x square x by 3 ب positive 3x طبعا هكتبها تحت ال positive x. then subtract يبقى هنغير الساين بتاعت السكند expression positive x square هتبقى negative x square والpositive 3 هتبقى negative 3x. then add الفيرست تيرم دايما بيروح مع الفيرست تيرم اكيد يعني لان احنا عاملين ديفيجن بنفس النمبر فاكيد الفيرست تيرم مع الفيرست تيرم هيروحوا مع بعض. positive 1x ونيجاتيف 3x هتديني نيجاتيف 2x والنيجاتيف 6 هتنزل زي ما هي. then نرجع تاني division نيجاتيف 2x divided by x هتديني نيجاتيف 2. number 2 multiplication يبقى نيجاتيف 2 by x plus 3 نيجاتيف 2 by x بنيجاتيف 2x ونيجاتيف 2 by 3 بنيجاتيف 6. نفس التو اكسبريشنز يبقى اكيد لما هعمل سبتراكشن الريزلت هتبقى ايكوال 0 0. يبقى الكوشنت عندي هو الاكس ماينس 2 ده اسمه الكوشنت. ده كوشنت يعني ده ايه؟ ده الويدث. مش احنا كل ده عشان نجيب الويدث يبقى الويدث ايكوال اكس ماينس 2. اوكي هو بقى بيقول لي فايند الويدث لما الاكس ايكوال 3 يبقى سبستيتيوت بالفاليو 3 اكس ماينس 2 يبقى 3 ماينس 2 الاكس ب 3 3 minus 2 equal 1 يبقى الويدث equal 1. طب يبقى انا عندي كده 2 expressions اللينث x plus 3 هو مديهولي والويدث احنا لسه جايبينه ب x minus 2 يبقى البريمتر equal ايه؟ يعني ايه بريمتر؟ sum of side lengths يبقى length plus width plus length plus width. مش هو rectangle؟ يبقى بجمع ايه؟ length plus width plus length plus width يعني x plus 3 plus x minus 2 plus x plus 3 plus x minus 2. نجمع كده اللايك تيرمز مع بعض الاكسات مع بعض x plus x plus x plus x ب 4x 3 minus 2 plus 3 minus 2 هتديني positive 2 تبقى 4x plus 2. substitute بقى بالفاليو x equal 3 4x plus 2 يبقى 4 by 3 plus 2 4 by 3 ب 12 plus 2 يبقى ب 14. بعد ما طلعت الاكسبريشن هو ال 4x plus 2 اللي هو البريمتر substitute بالفاليو اللي مديها لي اللي هي ال x equal 3 عشان اطلعها as a value يعني تبقى equal كام؟ هتديني 14 طبعا 14 سنتيمتر.